السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا، والحمد لله هذه الالتفاته دارتها المديرية كاع، تكريم من هاد نقدروا نسموهم النجباء. النجباء، نتمنوا لهم هما ثاني التوفيق، والحمد لله رانا en famille، عام سعيد. الله يعطيك الصحة، بارك الله فيك.